رجعني لهلي. رجعك اهلك؟ ليش يابا احنا ماخذينك تراي؟ شنو رجعك لاهلك؟ غير خاطفينك؟ يمه اسكت جبان، اسكت. ها عمي، شلون هالحماوه؟ ولك عبالي امتلت. زين الحماوه زينة، بس انت بعدك غبي. اقعد اتجه هسه الدجل. شوف حظي، شوف حظي، كانت تريد تموته، ايش نستفاد؟ كان عمي غير من اللحم والجلد مالته. كهوه خروف، كهوه خروف، ولك احنا غير نريد ناخذ فلوس من اهله وبعدين نكتله. الله يخليكم عمو، والله بس انا عند اهلي. بس انت عند اهلك. ها؟ والله وصفه، شوف شعره، شوف شعره، وانا اصلع، شوف شعره وانا اصلع. خاخ، احكي، ابوك شنو يشتغل؟ ابوي تاجر. امك ايش تشتغل؟ امي ست البيت. شحن لو كهرباء؟ ضح هذا شر رئيس عصابة كل شي ما يفتهم. ست البيت يعني ربة بيت. عندك رقمها؟ شو تسوي برقمها انت؟ شو تسوي برقمها ولك؟ لا اله الا الله. لا مو شنو، اريد اصور ابنها وادزه بالواتساب. واتساب؟ اسبك اسوي لك اسبك، اسكت ما اريد اسمع صوتك. انت هي زعطوط، احكي ايش قد عندكم فلوس بالبنك؟ ما ادري عمي، خليني خابر امه بلكي تحكي لنا الصدق. ولك انت ايش عليك بامه؟ ايش عليك بامه؟ احنا ما لنا غرض بامه، ابوه التاجر، ابوه ابو الفلوس. اسمع، انا راح اكتف لك وانت خابر ابوه، وشنو اقول لك تقول له، افتهمت لو لا؟ يلا انت هي طلع تليفونك وطي لك خابر ابوك. يلا. ما يخالف، هذا مسجل ابتها. شنو لك جنسيته وين؟ من يثرب؟ زين عمي، خاف ابوه مشغول، خلينا نخابر على امه. اخوك راح ارفسك واقطع قلبك، ولك عوف امه، عوف امه. ها اي خوش خوش، جاي دق جاي دق جاي دق، بلكي ترد له ماي. الو الو، السلام عليكم. انت ابو هذا الزمان؟ ها؟ امه وين؟ اسمع، ابنك عندنا. شو يسوي؟ راح نزينه لك ونرجعه. ابنك خاطفينه عندنا. احنا منو؟ لك احنا العصابة. انا اعرفك بنفسي، انا جاسم، عمري 35 سنة، والباشا اسمه. ولك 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 اسكت ولك اسكت، لا تفضحني، اسكت. يلا يلا قل له قل له قل له قل له، ابنك ماخذينه رهينة. ابنك خذيناه دهينه. رهينة شنو؟ رهينة رهينة. ابنك خذيناه رهينة، خلال منتصف ساعة اذا ما تدز لي رقم امه ابوه اصمته. ولطش على رقم امه يا بعوف امه، قل له اذا تريد ابنك يرجع لك ادفع الفدية. لازم تدفع الفتيله الا نرجع لك اياه. يا فتيله يا فتيله، الفدية الفدية، لازم تدفع الفدية. عمي يقول ايش قد الفدية؟ الفدية؟ الفدية والله هو خوش علبات يعني، خوش يجيب سعر. اي قل له 4 شدات. 4 شدات شنو؟ ايش دعوه عمي خاطفين تامر حسني؟ ها؟ جيب 4 شدات تاخذ ابنك. عمي خطيه يقول ما عندي بس 3 شدات. قل له لو 4 شدات لو اموت الولد. يقول اذا تريد ابنك لو تعطينا 4 شدات لو رقم ام الولد. ولك شنو لقيت بام الولد؟ شنو لقيت؟ اسمع ولك، حضر 4 شدات وانتظر من عندنا اتصال، يمكن ماكو رصيد نرمش لك عادي. عمي هذا يقول اريد اسمع ابني، يجوز كافيني عدل ميت. مو هذا خاف يفضحنا. زين اقول لك انت سوي روحك ابنك شوية هيك، صير مثل هذا كيكي واحكي وياه. زين يلا يلا يلا. الو الو بابا، هاي شلون ورطة؟ الحقني بابا، هاي العصابة راح تقتلني، فدوى انطيهم رقم ماما. يا ماما لزقت شو طيني انا اخ منك، اخ ايش قد غبي. الو اسمع ولك، اسمع، ابنك مقابل 4 شدات، تجيب الفلوس تاخذه، ما تجيب الفلوس ينذب باقرب زبالة، فهمت لو لا؟ زين؟ يلا احنا نخابرك بعدين. كسح. شنو هذا؟ منين ينسف هذا؟ تليفون كاشيه. ها شنو؟ شنو؟ الولد وين؟ شلون على هنا؟ شلون خليته يروح واحنا ما قابضين ولا فلس؟ شنو بالفلس عمي؟ ما زال رقم امه خذيتي. اقول لك عمي شو جاي يدق عليه؟ مغلق، يمكن نايمة وغالقته.